لا جوع ولا عطش. بس لا فطرت. خلنا نتصل على الشيخ لانه بروح افطر، ما ابي حيل. 7 7 7 7 7 7 7 7 7 7. يا اخواننا المسلمين، ان شهر رمضان شهر الطاعة والايمان، فمعلومه لكم: في رمضان دير بالك تشرب مي لو تاكل، ترى تفطر. وان شاء الله المعلومة وصلتكم. وناخذ اتصال ونقول الو. الو، السلام عليكم شيخنا، شلونك؟ شلون صحتك؟ اقول لك عن شيخ فد استفسار. وانا طبيت للمطبخ اكلت شوية بيض وشوية جبن وشوية خبزه وشربت وياهم من بصره، خو ما فطرت. اقول لك ليش ما تروح تتغدى وتخلصني؟ شارب من بصره وبيض ماكل وجبن وخبزه وتقول ما فطرت؟ روح اتغدى، روح روح اتغدى. صوتك صوت الخابور.